تعالوا أقول لكم إزاي بعمل كفتة الرز بمقادير مظبوطة ومن غير ما تفك منكم وبنفس طعم الزمان. معايا نص كيلو من الرز غسلاه ومنشفاه قبلها بيومين علشان ينطحن معايا بسهولة. خلي بالكم الرز إذا كان مبلول مش هينطحن كويس. بطحنه الأول في الكبة لحد ما ينعم، وبعد كده بشيله من الكبة علشان ما يحجرش تحت. ومعايا نص كيلو من اللحمة الحمرا مفرومة، وبضيف عليها ربع كيلو دهنة علشان تديلها طعم حلو. وهاحتاج حسبة صغيرة فيها بقدونس على شبت على كزبرة، باقطعها أي تقطيعة، وبصلة كبيرة أو بصلتين متوسطين، وباضيف عليهم الرز المطحون. والبهارات عندي نص معلقة صغيرة فلفل أسود، كمون، كزبرة، بهار لحمة، وملح، أو ممكن تكتفوا بالملح والفلفل الأسود، برضه هيطلع طعمها حلو مفيش مشكلة خالص. وبضربهم لحد ما تبقى ناعمة، وبقلبهم بإيدي علشان أضمن إن كل المكونات اندمجت مع بعض. وبادهن إيديا زيت وباصبّعها حسب الحجم اللي تحبوه، والأفضل تصبّعوها رفيّع علشان حجمها هيتضاعف بعد كده. وبارصّهم في صينية وباغطيهم وبادخّلهم التلاجة نُص ساعة على الأقل علشان الرز يتشرب السوائل الزيادة، وما يفرقعش صباع الكفتة منكم وأنتم بتحمّروه. ممكن تحتفظوا بيها في الفريزر وتطلّعوا منها وقت ما تحبوا. وباحمّرها في زيت ويكون سُخن، وباعرف إزاي إن الزيت سُخن لمّا أحُط واحدة وتلاقوها عملت فقاعات كده حواليها. وباخلّيها تاخد لون دهبي غامق علشان أضمن إنها استوت كويس، وباطلّعها على مصفى علشان تصفّي أي زيت زيادة. ودي كانت نُص كمية الكفتة اللي عملناها. وللصلصة باضيف معلقتين زيت، بصلة صغيرة قد عين الجمل، باحمّرها شوية وباضيف عليها فصين توم مفرومين ناعم، وباقلّبهم لحد ما ريحة التوم تطلع. وباضيف عليهم عصير نُص كيلو طماطم، أو ممكن تستخدموا 3 معالق كبيرة صلصة، وباسيبها لحد ما تتقل. أول ما تلاقوا الزيت اتجمّع كده على الأطراف باضيف عليها المَيّة. ضِفت عليها 3 كوبايات كبيرة مَيّة، وباسيبها لحد ما تغلي. وباحط عليها التوابل ملح وفلفل أسود وشطة، أو ممكن تستغنوا عن الشطة. وبانزل عليها بالكفتة بعد ما اتحمّرت، وباسيبها على نار هادية ربع ساعة لحد ما تلاقوا الكفتة حجمها اتضاعف. وخلّي بالكم كل ما الكفتة بتقعد في الصلصة حجمها بيتضاعف أكتر وبتشرب من الصلصة أكتر. فعلشان كده قُلت لكم صبّعوها رفيّع، وبتتقدّم جنب رز أبيض أو رز بشعرية، طعمها بجد رهيب. وبس وبكده خلّصنا، وإذا حبيتم الفيديو بتاع النهارده اعملوا لايك واشتركوا في القناة علشان يوصل لكم كل جديد. باتمنى تكونوا بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.